طنجيس، لا تحرمين لذة اللقاء. وهل يكفيني فيك يوم أو ثلاث لتدرك سيدة القلب أن الطريق إليك كان طويلا؟ طنجيس، لا تجعلين كرذاذ الصباح، ودعي شمسك تشرق عند اللقاء، ففي الروح نبض لن يقتله ألف ادعاء. طنجيس يا موطن المحبة، لست سوى رجل عابر شردته الأغنيات. لا تأبهي لقصائدي، لا تعبئي بتراتيلي، فقد تعودت أن أكتب الشعر قبلها لآلاف النساء. وأنا اليوم يا طنجيس لم يبق لي منك إلا حلم، أودعته القلب في أمل أن تعود إلي كاملة. فالأرض من غيرها ليست سوى خراب في خراب.